السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم، ان شاء الله راكم بخير وعلى خير. تحياتي كامل لكم من بلاد الغربة، من الحداده للحداده، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم فقط حبيت نديكم معايا في جولة، حبيت نوريكم بعض السوبر ماركت اللي يبيعوا الاكل الغذاء وكل شيء مخلطه، و exactly واش يبيعوا تاع الحلال، المناطق تاع الحلال. فبقوا معايا ان شاء الله ندخلكم داخل ونتعرفوا عليه اكثر. هذا من الخارج السيارات هذو، على العلم راهي الساعة 10 تاع الصباح. وهذا هو السوبر ماركت. اول شيء نروحو ناخذ وحده. انواع الخبز كامل، هذا l'espace كامل تاع الخبز. خبز. وكنا من جهة اللحوم. لا، قبل ما نروحو من جهة اللحوم نروحو من جهة الخضرة. هادو انواع كامل البطاطا، منو وحده منا. وحده منا هذه romaine salad، romaine lettuce. نزلو أربعة خمسة زيد نبدو خصنا قارص. الفواكه ما شنو الأسعار؟ شحال الأسعار تاعها؟ زوج ب5 دولار. التفاح كم؟ 97. وهذا قارص السعر تاعو شكارة 99، ولا هذايا 3 حبات ب5 حبات ب3 دولار. ليش شحال فيها حبة؟ فيها 5 سيقين كيف كيف. okay، هذو انواع العنب، عنب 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 عنب، qualité و prix. مشماش كاين التمور، راهم التمور. Okay. راحو جهة الفرامج. دلاع دلاع يا خويا يا خويا، فرامج. شوف الأسعار. هذه لبنة تركية 94، يعني غالية شوية. دجاج، شوف دجاج هيدير، شو الأسعار؟ 93، 4 دولار. أنواع هذا عاملهم الصوص. شوف السعر هذه. $5. يعني اسعار في متناول الجميع. هذا ما تروحون شلة الدجاج وكما الحلال. حلال شوف الأسعار تاعهم $4، $5. السلوف والحليب، حليب الملبن. انا نحب هذا الشيكولا. الشيكولا هذا toujours عندي في الدار. واش مازالنا شوف من الاجنب واش كاين. هذا هو البيض. نشرو زوج بيض. Fromage rouge. شو الأسعار؟ ما على باليش اذا غالية ولا رخيصة، parce que مانيش مضرني شي انواع تاع الفرماج. وهذو هما les yaourts. هذه هي منطقة اويحيى، كان هنا يخدم بكري. هاي طويلة كلها انواع الياورت ولا اللباني، الجبن، مايونيز، فرماج. اللي نكرهها كامل في السوبر ماركت هذا، يبيعوا الاشياء يعني ال frozen مجمده، طيبينها من قبل، كيما هذه شوف مقارون بال fromage، يعني طايبه من قبل واجدين ومن بعد غير تسخنها برك. اللي انا ما نحبهاش parce que ماهيش صحية، c'est pour ça ماهيش. هذا كامل frozen، دجاج، les boules تاع اللحم. هذه المنطقة كامل نكرهها. المهم حاصل فيها كلش وكلش رخيص، شو يعني كيما هادو $2 تقدر تجيب فيها plat يشبعك ويشبع العيلة كاع. صح frozen ضر صحتك. هذا بزاف ايس كريم ايس كريم ايس كريم ايس كريم. انا مضطر نشري هذا الساندويتش، يعطوه الساندويتش ايس كريم. كاين بزاف انواع ايس كريم، و les prix تاعهم رخاص، يعني ماشي حاجة disponible، يعني في متناول الجميع. كيما هادو هما $2، يعني كبيرة كامل، تخفيض $1.74 47. ايس كريم ايس كريم. كيما شفتونا خاوتنا درنا بكم جولة خفيفة. هذا جولة ما كانت ماكش programmé ها باش نروح ندير vlog ولا نصور، c'est juste وسكي وصلت باش نشري جات في بالي قلت والله غير نصور لكم ندير لكم idée هكذا. اذا عجبتكم l'idée حابين ندير لكم بزاف هكذا حوانات les stores والمارت، اكتبوهم لي في commentaire ونبديكم partout ما تخموش. وسامحوا لي parce que هذا المونتاج اللي راك تشوفوا فيه دوكا ماهوش montage professionnel، parce que قلت لكم صورته غير على جاتني هكذا على الزهر، صورت فيديو هذايا ودرت له مونتاج غير بالتليفون تاعي. فابقوا معايا، تشاو تشاو، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. السلام عليكم، ما تنساوش j'aime، abonner و partager. السلام عليكم، bye bye.